هاي فلافي، اي مس يو. يو مس مي؟ وحشتك زي ما وحشتني؟ موت، مس يو موت. Do you know the meaning of موت فارس؟ طبعا يا فلاديمير، ده حتى لما بتيجي سيرتي بيعمل بيبي على روحه. هاي فلاديمير. جنتلمان، أول مرة أشوفك بتبوس إيد واحدة ست. She's not an ordinary woman. She's an artist. I kiss the hands who made the statues. آه. أنت ما جربتش صوابع إيديها بقى في دقيقة البامية. أصل فارس ما بيحبش يطبخ. بيجيب حد يطبخ له. بيحبش يوسخ إيديه. بيحط بس الخطة والريسيبي وحد تاني يطبخ. وحد تالت ياكلها، مش كده يا برنس؟ Would you like to see the statues؟ ورد. ايه؟ ما توري كده فلاديمير ايدك ناعمه ازاي؟ اصلها ناعمه قوي، ما بيعملش بيها اي شغل ولا عمره مسك بيها تماثيل، دي حتى انعم من ايدي. After 2 hours, we are going down. Good. What would you like to drink, Fluffy? You can say to me Fluffy, but he not. Okay. A double black with a lot of ice, please. Sure. تشرب ايه يا فارس؟ تكيلا يا بيبي. شكلها ليلة سودة وطويلة. لا هجيب لك فودكا. كوتشينة جديدة بالسلفانة بتاعتها. فنة قبل ما اجيب الفيش. الفيش يا بيبي. اللي انت هببتيه ده مين ده اللي ينزل تحت؟ هو كده كده نازل، لازم نحسسه ان كله تمام. نشككه في كلام شاهين. انت مش عارفه ده مين؟ ده فلاديمير. ويش شاهين ده؟ شاهين ده جاي. جاي بعد شويه. جايبه لعب وحاجات، هتروح فين يعني؟ انا اخبيها منك يا فلافي. يعني she's here؟ نو، هي مش هنا. يمكن في اوضتها. ولا استنوا. يمكن تحت الترابيزه؟ او يمكن تكون هربت. يمكن. Where did she run away؟ أنا بقول مثلا يعني تكون هنا. هتروح فين يعني؟ زمان موجودة هنا أو هنا. أقول أنا؟ قول يا ورد. Say. اسمحوا لي أفرق. I will deal if you don't mind. خرشو. With pleasure سينيوريتا. Yeah. هو ماله نايم لك 14 كده؟ أنت سحرانه؟ ده مس رباني. نسيته؟ مالكش في الروحانيات ولا إيه؟ نرجع لسؤالك يا فلافي، يعني لو شاهين ده ليها عيلتها ولا حاجة؟ عيلة ايه بس؟ اللي زي دي لا ليها أهل ولا فصل ولا أصل، سألوني أنا. Her boyfriend؟ لو ليها boyfriend يبقى أكيد جات عندك. I would do that فلافي. مش بقول لك؟ شاهين ده عندك أنت؟ Do you mean she's not here? If she ran away, then she probably went to you. And only you, she has nowhere else to go. Shahinda is not at my place. تبقى هنا. If she's not with you, then she's here with Faris. اديني كارت يا ورد. Wait, amigo. Wow, now we're playing. Hey, are we playing or not? Faris, this is no fun. It's only money. على رأيه دي فلوس بس. أمال لو كانت حاجة مهمة. حبيبة مثلا ولا مساخيط. علي وأنا علي. علي الرقم. Good. We raise the odds.
We'll make it really high, ها؟ من زمان وانت عايز تلعب على كل حاجة. عايز ترجع شيطانك وعربيتك وشهندك. أنا جاهز. العب. And something else. What? Ward. مالها Ward؟ I take Ward. Ward مش ملكي ومش للرهان. Okay, no deal. قلت لك قبل كده ورد مش ملكي، ورد حبيبتي ومش للرهان يا فلاديمير. لا بجد ضحكتني يا فارس. I agree. انت اتجننتي؟ كلام اللي بتقولي ده انت فاهمه انت بتقولي ايه؟ براحتي بمزاجي أنا موافقة. العب. اكشف ورقك يا خواجه. نو حبيبي، شو مي يور كاردز. انت اللي عليت عليه، لازم تكشف الاول. من امتى الامانه دي؟ طول عمري. هقوم اعمل لنفسي حاجه اشربها. والله اعصابك تعبت. نجم راكب على نجمك يا خواجه. البس يا فلافي. البس يا فلافل. King poker. That's all what you have. You lose. You have nothing. You have zero. Wait, wait. Did you see my cards? Some cards are better to win. Ace poker. Habibi. من الكمال. ما ينفعش دلوقتي. حاولي تطلعيها وانا هستحمل. مش عارفه اطلعها، دي رصاصه جوه. لا هتعرفي، هتعرفي يا ورده. هاتي بس، هاتي فوط، هاتي ازازة الويسكي. حاضر. جايه اهو. ها.
يساعدك ازاي؟ اتصل البحر قول له فارس الصاب وان فلاديمير مات ولازم يتدفن بسرعه بسرعه. فين موبايلك؟ فينه؟ اكيد وقع مطرح من اللعب. اكيد وقع. طيب بسرعه. طيب. بسرعه. حاضر حاضر. يا ابن الكلب. عبرة في كوم قش يا برنس. ملعونة غطسة دعويت مش لاقي لها قرار. قلبت عليها شرب زي فردة الشراب. يا هجت يا الدب الروسي قوي في مكان. أنا أردد عليك. وربع وواصل. أنا ورد يا بحر. أصل برنس غرقان غرقان في البرتيتا مع فلاديمير. ده شربه المحيط وقال لي أكلمك تروح أوتيل اسمه بارادايس كوست. وتروح أوضة 215 أو 125. هتلاقي شاهين ده هناك. لا يا شيخ وعارف منين ده؟ جات له رسالة من طلعت هيبة وفلاديمير كان بيطلع فلوس عشان يشتري بيها فيش. وقع كارت الأوتيل كان مكتوب عليه بارادايس كوست، بس هو بقى مش متأكد إذا كانت رقم الأوضة 125 ولا 215. قالك تروح دلوقتي تجيبها لأن زمانها قاعدة لوحدها وتوديها عقب وانت هتعرف الباقي. هو يعني إيه كده؟ بقول لك ايه، ما ترد عليا يا بحر، انا طالع مخصوص عشان اكلمك. اصل فارس مش عارف يتكلم معاك، فلاديمير مركز معاه قوي. يا بحر انت سامعني؟ هو قال لك الاب؟ قال لي قاب. هو يعني ايه قاب يا بحر؟ لازم انطر دلوقتي. سلام. ماشي سلام. كسر 100 حته. اكيد من الانفجار. هو كان ايه الانفجار ده؟ مش عارفه، انا كنت بسخن حاجه لقيت الدنيا انفجرت، وقعت على الارض ولقيتكم عمالين تقتلوا في بعض. كان زعلان ان خدت منه شطان. هديني خدته عمره. سيبك منه، رجالته. طيب هتعمل فيهم ايه؟ رجالة الشيخ عبادة أكيد خلصوا عليهم. على طلوع النهار مش هيبقى ليهم أثر. أهم حاجة أنا عايز بحر. لازم أخلص من الحلوف الروسي ده. ما ينفعش يستنى هنا. يا ريت كان معايا موبايل، كنت كلمته. أنا ممكن أروح أتصل بيه من الشارع. لا ماشي. لا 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 اجمد، احنا لسه بنقول يا هادي يا هادي. بالراحة بالراحة. هتدفن فين؟ الصحراء واسعة والساعة من حبايب ألف. مكان ما دفنت التاني؟ تتكلم على مين؟ ولا يمكن مكان ما دفنتها هي؟ بالراحة كده برضو. ده انا كنت خلاص همسك الرصاصة. خليك ورا كده واستريح. انت ما عندكيش قلب. بالراحة. قلب؟ قتلت نورة ليه؟ عشان خانتك؟ انت بتقولي ايه؟ بلاش دي، استريح. قتلته هو ليه؟ قتلته عشان عايز يقتلني. كان ضربني بالرصاص، كان عايز يخلص مني فقتلته. لا انا بتكلم على يوسف. قتلته ليه؟ جو الواد الحلو الاخضر. فديتك بيه؟ لا قتلته عشان انت مش بني ادم. قتل قتل
حيوان واطي قوي. معاك حق، بس عمري ما أذيتك. انت بالذات عمري ما أذيتك، بس هقتلك. اقعد. اهدى يا انتيك. هات الطبانكة تعور نفسك. هات الطبانكة. استريح يا انتيكا عشان رجلك. وديني وديني لكل قلبك. حياة امي وحياة امي اللي خليك تتمني الموت. قتلته ليه؟ ده كان ولد بريء، ذنبه ايه في اللي بيحصل ده؟ ذنبه اللي قرب منك، ذنبه اللي شفتكم مع بعض، ذنبه اللي شبعتك بتكلميه. غبي غبي، كانش في بيني وبينه اي حاجه، كنت بعمل زي اخويا الصغير. بس غيرتك بقى دي وحقدك خليتك تاخد روح بني ادم بريء، روح طاهره، وحرقت قلب ابوه عليه. شلا يا طاهره، انت اللي قتلتيه، انت اللي قتلتيه. دمه في رقبتك، حذرتك، قلتلك غيرتي هتحرق اي حد يقرب منك، اي حد. مريض، غيرتك هتحرقك انت. على فكره انا بحر بعته مشاوير بناء على تعليماتك. ازاي يا ورد؟ ازاي؟ كلمت يا بيبي بتليفونك. هاتي ام التليفون. اسكت المره دي، هديك رصاصه بجد مش في الشنك. انت بتعمل ايه؟ قلت لك لو سبتيني هموت نفسي. تعجبيني يا بيبي، بس ما تنكريش اللي انا لعبتها صح، صح قوي. صح، اخلاق واطيه فعلا، اخلاق واطيه بتنصب عليها عشان تهرب وتسلمني لفلاديمير، مش كده؟ انا ده انا اللي طلعتك من الاسم، انا اللي كنت هتضيع حياتي عشان خاطرك، انا يا ارض اللي طلعتك. لا جدع جدع. والله يا بنت الكلب من حقي. انا انت تخلص خالص. انت كنت بتطلع ذهبك وطلعته، وسبتني بقى عشان اكمل التمثيليه الرخيصه اللي انت بتعملها على فلاديمير. يا ولد تعرفي ايه تاني؟ تعرفي ايه يا ورد؟ لا انا اعرف فوق ما انت تتصور يا فارس. تلمستك يا بيبي، ايه رايك يا برنس؟ ايه رايك؟ ها؟ بس اسكت، هديلك في دماغك. انا اللي خدت منك المفاتيح وعملت عليهم نسخه في شنك برضه. أول حضن رجعت لك تاني في جيبك يا معلم المفاتيح، يا ملك الشيطان، يا قتال القتلة. يعني شاهندة ما سرقتش المفاتيح؟ اسم الله عليك، شاهندة دي غلبانة، ده انت لو دبتها سكينة في قلبها هتغني موال في حبك قبل ما تتكل. دي الوحيدة اللي حبتك بجد، معرفش ازاي. وشاهندة فين دلوقتي؟ والله ما انتي زعلانة. لا لا، عشان خاطر. اقعدي اقعدي، ما تزعليش.
تقلقيش خالص، هاتي بوسه. تمام؟ ماشي. أنا جايبة لك أصلا حاجة. هدية عشاني؟ عجبك؟ أوي بجد أوي، حلو جدا. شوفي شوفي على نفسك. وجايبه لك كمان فستان. استنى ها. لا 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 ده حلو عليك انت. لا والله لا انت واخداه. لا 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 ابدا والله لا انت واخداه. عشان اه طبعا هيبقى حلو عليكي موت. خشي خشي ايزي. طلع الحبوب ماركة فارس المسجلة. بس البنت كانت معبية، فضلت تفقر ومش عارفة تقع. قلت اساعدها. في الآخر شاهين دي بنت غلبانة وبتحارب عشان تعيش. كل اللي هي عايزاه انك ما تبهدلهاش، وكبرها انها تفضل نمره واحد في الكباريه. ولو كنت سمعتها كلمتين حلوين كنت ملكت قلبها بجد. كان سهل بس ان انا افتح لها موضوعك وقد ايه انت ظالم، وان انا حاسه بيها واني عارفه انك حطيتها في التابوت. خبيتها في ابعد حته ممكن تيجي في خيالي، في حته حتى شاهين ده نفسها عمرها ما تعرف انها كانت موجوده في المكان ده، في البلكون اللوج بتاعك، هي والذهب بتاعك اللي انت عمرك ما هتشوفه، الذهب بتاعك اللي انت بعتني عشانه وكنت هتسلمني لفلاديمير تسليم اهالي. حكيت له ان الموضوع كله نصب وان مفيش تماثيل اصلا غير التمثال الاولاني اللي انت فرجته عليه، وطلبت منه عشان يتأكد يجي ويقعد يكسر فيهم. ولما جه اتأكد وحكيت له كمان ان شاهين ده الوحيده اللي تعرف الموضوع ده عشان كده اختفت، وقلت له يقعد يسأل عليها كتير عشان يتأكد، لانك عمرك ما هتعرف تطلعها له لانك قتلتها زي ما قتلت نوره بجد. وقلت له انه هيلاقي شاهين ده مدفونه جنب نوره في القبو. انت كنت طالع على البرازيل بالتماثيل والذهب، وكنت انا هصحى من النوم ما الاقيكش لا انت ولا فلاديمير ولا رجالته. يعني انت كمان اللي خدت الدهب؟ لازم أعلم عليك وأقدمك. كان نفسي أقدر أقف على رجلي عشان أحييكي. شابوه يا ورد، حقيقي شابوه. بس أنا ما كذبتش عليك، قلتلك اللي أنا وسخ.
أوسخ من وساخة كمان، وإني ماليش عزيز، لأن اللي ليها عزيز بيتوجع، بيتوجع قوي. مشكلة عندك أنت، إبليس لو قبلك هيحبك هيبوسك بين عينيك الحلوين وبعدين يتوب. بحر قال لي يكفيك شر اللي هاش قمر. مفهمتش غير دلوقتي. كان بودي اقعد واسمعك. زمن البوليس جاي، بعدين لما يجي هنا بقى هيلاقي جثث واثار وحاجات انا مش عايزه ادخل فيها. بس بقول لهم ان كان في طفل معدي اسمه ورد، لا تعرف لها عنوان ولا اهل. انا ما حبيتش غير امي سيده انتيكا، وحبيتك انت برضه يا ورد، وحبيت نوار. بس انتوا التلاته سقتوني من كاس مر قوي قوي، خيانه وغدر وجحود. قتلت نوار، قتلتها عشان خانتني. مش بس قتلتها، قطعتها 30 حتة وخدت الحوض بتاعها، الحوض اللي غواها وخلني. احتفظت بيه، احتفظت بيه عشان يفكرني باللي حصل لي لغاية ما قابلتك انتي. انتي يا ورد. برضو كنت عايزة اسمعك بس لازم امشي. ما سألتيش نفسك انا ليه سبتك؟ ما خدتكيش غصب عنك؟ ما كسرتش نفسك؟ عشان كان صعب عليا قوي، عشان حبيتك. كنت فاكر ان انت هتيجي تقولي لي ان انا بحبك زي ما انا بحبك. كل يوم كنت مستناك، كل يوم في نص الليل كنت بجيب سكينه وعايز افتح جسمي واطلع قلبي واقعد تضرب فيه اضرب فيه عشان حبك، عشان الشكر اللي انت سبتيه في قلبي. سلامي انتيكا. دكتور وليد تعال اشطب حالا، برنتي منصاب. اهدى يا اخو اهدى، ما تخافش، بسيطه، انا هتصرف. ايه اللي حصل لورد؟ انت كان معاك حق يا بقى، كان معاك حق. اتسلف شعات بسرعه الشيخ. انا فارس. جه وقت رد الجميل، اقطع اقطع الطريق على العربيه بتاعتي اللي فيها ورد. ورد خدت العربيه بتاعتي، اقطع لها الطريق. انت معاك مين؟ لم كل بطاريه الجبل، عايزكوا تعملوا عليها حفله، حفله. وبعد ما تاخدوا مزاجكم خلص عليها، وعلى الاقل من مهلك، على الاقل من مهلك.
اتنفس. ايه ومعايا نطلع فوق لغايه ما يجي الحكيم، وانا هتابع الموضوع ده، هشوف موضوع ورد. خلي كل حاجه قوم، كل حاجه. اسم نصين للدرجة دي الدنيا بتغير.